السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم في قناتكم، قناتي افكار بسيطة مع مريومه. نتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساونيش ب les likes والتعاليق الزوينة ديالكم بخصوص الموضوع، و like واشتراك يوصلكم كل ما هو جديد. نبداو بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. كوثر براني كتحتفل بعقيقة المولود ديالها الجديد ريان، والف مبروك والله يكمل عليهم بالخير يا ربي. وهي كتحتفل مع العائلة ديالها وبهاد المناسبة. وألف مبروك لكوثر براني هي والعائلة ديالها.